بسم الله الرحمن الرحيم. يا ظهير يا كبير يا فتاح يا وهاب يا كافي يا شافي يا فتاح يا وهاب يا باعث يا وارث يا فتاح يا وهاب يا وافي يا معافي يا فتاح يا وهاب يا لطيف يا خبير يا فتاح يا وهاب يا طهور يا شكور يا فتاح يا وهاب يا طالب يا غالب يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا منتصر يا فتاح يا وهاب يا علي يا عظيم يا صمد يا معبود يا حليم يا كريم يا صمد يا معبود يا كبير يا متكبر يا صمد يا معبود يا عالم يا حاكم يا صمد يا معبود يا هادي يا بادي يا صمد يا معبود يا حنان يا منان يا صمد يا معبود يا قادر يا مقتدر يا صمد يا معبود يا بديع يا رفيع يا جليل يا جميل يا حكيم يا قديم يا جليل يا جميل يا مقيل يا منيل يا جليل يا جميل يا منيع يا سميع يا جليل يا جميل يا مجير يا منير يا جليل يا جميل يا هادي يا بادي يا جليل يا جميل يا لطيف يا خبير يا جليل يا جميل يا ظاهر يا باطن يا جليل يا جميل إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وارواح الأئمة الصادقين سلامي واردد علي منهم السلام والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته. اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أطعتك في أحب الأشياء إليك وهو التوحيد ولم أعصك في أبغض الأشياء إليك وهو الكفر فاغفر لي ما بينهما يا من إليه مفري آمني مما فزعت منه إليك. اللهم اغفر لي الكثير من معاصيك واقبل مني اليسير من طاعتك يا عدتي دون
العدد ويا رجائي والمعتمد ويا كهفي والسند ويا واحد يا أحد يا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أسألك بحق من اصطفيتهم من خلقك ولم تجعل في خلقك مثلهم أحدا أن تصلي على محمد وآله وتفعل بما أنت أهله. اللهم إني أسألك بالوحدانية الكبرى والمحمدية البيضاء والعلوية العليا العليا وبجميع ما احتججت به على عبادك وبالاسم الذي حجبته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآله واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب إنك ترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إني أريد التزويج فسهل لي من النساء أحسنهن خلقا وخلقا وأعفهن فرجا وأحفظهن نفسا في وفي مالي وأكملهن جمالا وأكثرهن أولادا. اللهم إني أسألك قول التوابين وعملهم ونور الأنبياء وصدقهم ونجاة المجاهدين وثوابهم وشكر المصطفين ونصيحتهم وعمل الذاكرين ويقينهم وإيمان العلماء وفقههم وتعبد الخاشعين وتواضعهم وحكم الفقهاء وسيرتهم وخشية المتقين ورغبتهم وتصديق المؤمنين وتوكلهم ورجاء المحسنين وبرهم. اللهم إني أسألك ثواب الشاكرين ومنزلة المقربين. اللهم إني أسألك خوف العاملين لك وعمل الخائفين منك وخشوع العابدين لك ويقين المتوكلين عليك وتوكل المؤمنين بك. اللهم إنك بحاجتي عالم غير معلم وأنت لها واسع غير متكلف وأنت الذي لا يحفيك سائل ولا ينقصك نائل ولا يبلغ مدحتك. قول قائل أنت كما تقول وفوق ما نقول. يا ظهير يا كبير يا فتاح يا وهاب يا كافي يا شافي يا فتاح يا وهاب يا باعث يا وارث يا فتاح يا وهاب يا وافي يا معافي يا فتاح يا وهاب يا لطيف يا خبير يا فتاح يا وهاب يا طهور يا شكور يا فتاح يا وهاب يا طالب يا غالب يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا منتصر يا فتاح يا وهاب
يا علي يا عظيم يا صمد يا معبود يا حليم يا كريم يا صمد يا معبود يا كبير يا متكبر يا صمد يا معبود يا عالم يا حاكم يا صمد يا معبود يا هادي يا بادي يا صمد يا معبود يا حنان يا منان يا صمد يا معبود يا قادر يا مقتدر يا صمد يا معبود يا بديع يا رفيع يا جليل يا جميل يا حكيم يا قديم يا جليل يا جميل يا مقيل يا منيل يا جليل يا جميل يا منيع يا سميع يا جليل يا جميل يا مجير يا منير يا جليل يا جميل يا هادي يا بادي يا جليل يا جميل يا لطيف يا خبير يا جليل يا جميل يا ظاهر يا باطن يا جليل يا جميل إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وارواح الأئمة الصادقين سلامي واردد علي منهم السلام والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين اللهم إني أطعتك في أحب الأشياء إليك وهو التوحيد ولم أعصك في أبغض الأشياء إليك وهو الكفر فاغفر لي ما بينهما يا من إليه مفري آمني مما فزعت منه إليك اللهم اغفر لي الكثير من معاصيك واقبل مني اليسير من طاعتك يا عدتي دون العدد ويا رجائي والمعتمد ويا كهفي والسند ويا واحد يا أحد يا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أسألك بحق من اصطفيتهم من خلقك ولم تجعل في خلقك مثلهم أحدا أن تصلي على محمد وآله وتفعل بما أنت أهله اللهم إني أسألك بالوحدانية الكبرى والمحمدية البيضاء
والعلوية العليا العليا، وبجميع ما احتججت به على عبادك، وبالاسم الذي حجبته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآله واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، إنك ترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إني أريد التزويج فسهل لي من النساء أحسنهن خلقا وخلقا وأعفهن فرجا وأحفظهن نفسا في وفي مالي، وأكملهن جمالا وأكثرهن أولادا. اللهم إني أسألك قول التوابين وعملهم ونور الأنبياء وصدقهم ونجاة المجاهدين وثوابهم وشكر المصطفين ونصيحتهم وعمل الذاكرين ويقينهم وإيمان العلماء وفقههم وتعبد الخاشعين وتواضعهم وحكم الفقهاء وسيرتهم وخشية المتقين ورغبتهم وتصديق المؤمنين وتوكلهم ورجاء المحسنين وبرهم. اللهم إني أسألك ثواب الشاكرين ومنزلة المقربين. اللهم إني أسألك خوف العاملين لك وعمل الخائفين منك وخشوع العابدين لك ويقين المتوكلين عليك وتوكل المؤمنين بك. اللهم إنك بحاجتي عالم غير معلم، وأنت لها واسع غير متكلف، وأنت الذي لا يحفيك سائل ولا ينقصك نائل ولا يبلغ مدحتك. قول قائل أنت كما تقول وفوق ما نقول. يا ظهير يا كبير يا فتاح يا وهاب يا كافي يا شافي يا فتاح يا وهاب يا باعث يا وارث يا فتاح يا وهاب يا وافي يا معافي يا فتاح يا وهاب يا لطيف يا خبير يا فتاح يا وهاب يا طهور يا شكور يا فتاح يا وهاب يا طالب يا غالب يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا منتصر يا فتاح يا وهاب يا علي يا عظيم يا صمد يا معبود يا حليم يا كريم يا صمد يا معبود يا كبير يا متكبر يا صمد يا معبود يا عالم يا حاكم يا صمد يا معبود يا هادي يا بادي يا صمد يا معبود يا حنان يا منان يا صمد يا معبود يا قادر يا مقتدر يا صمد يا معبود يا بديع يا رفيع يا جليل يا جميل
يا حكيم يا قديم يا جليل يا جميل يا مقيل يا منيل يا جليل يا جميل يا منيع يا سميع يا جليل يا جميل يا مجير يا منير يا جليل يا جميل يا هادي يا بادي يا جليل يا جميل يا لطيف يا خبير يا جليل يا جميل يا ظاهر يا باطن يا جليل يا جميل إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وارواح الأئمة الصادقين سلامي واردد علي منهم السلام والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته. اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أطعتك في أحب الأشياء إليك وهو التوحيد ولم أعصك في أبغض الأشياء إليك وهو الكفر فاغفر لي ما بينهما يا من إليه مفري آمني مما فزعت منه إليك. اللهم اغفر لي الكثير من معاصيك واقبل مني اليسير من طاعتك يا عدتي دون العدد ويا رجائي والمعتمد ويا كهفي والسند ويا واحد يا أحد يا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أسألك بحق من اصطفيتهم من خلقك ولم تجعل في خلقك مثلهم أحدا أن تصلي على محمد وآله وتفعل بما أنت أهله. اللهم إني أسألك بالوحدانية الكبرى والمحمدية البيضاء والعلوية العليا العليا وبجميع ما احتججت به على عبادك وبالاسم الذي حجبته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآله واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب إنك ترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إني أريد التزويج فسهل لي من النساء أحسنهن
خلقا وخلقا وأعفهن فرجا وأحفظهن نفسا في وفي مالي وأكملهن جمالا وأكثرهن أولادا. اللهم إني أسألك قول التوابين وعملهم ونور الأنبياء وصدقهم ونجاة المجاهدين وثوابهم وشكر المصطفين ونصيحتهم وعمل الذاكرين ويقينهم وإيمان العلماء وفقههم وتعبد الخاشعين وتواضعهم وحكم الفقهاء وسيرتهم وخشية المتقين ورغبتهم وتصديق المؤمنين وتوكلهم ورجاء المحسنين وبرهم. اللهم إني أسألك ثواب الشاكرين ومنزلة المقربين. اللهم إني أسألك خوف العاملين لك وعمل الخائفين منك وخشوع العابدين لك ويقين المتوكلين عليك وتوكل المؤمنين بك. اللهم إنك بحاجتي عالم غير معلم وأنت لها واسع غير متكلف وأنت الذي لا يحفيك سائل ولا ينقصك نائل ولا يبلغ مدحتك. قول قائل أنت كما تقول وفوق ما نقول. يا ظهير يا كبير يا فتاح يا وهاب يا كافي يا شافي يا فتاح يا وهاب يا باعث يا وارث يا فتاح يا وهاب يا وافي يا معافي يا فتاح يا وهاب يا لطيف يا خبير يا فتاح يا وهاب يا طهور يا شكور يا فتاح يا وهاب يا طالب يا غالب يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا منتصر يا فتاح يا وهاب يا علي يا عظيم يا صمد يا معبود يا حليم يا كريم يا صمد يا معبود يا كبير يا متكبر يا صمد يا معبود يا عالم يا حاكم يا صمد يا معبود يا هادي يا بادي يا صمد يا معبود يا حنان يا منان يا صمد يا معبود يا قادر يا مقتدر يا صمد يا معبود يا بديع يا رفيع يا جليل يا جميل يا حكيم يا قديم يا جليل يا جميل يا مقيل يا منيل يا جليل يا جميل يا منيع يا سميع يا جليل يا جميل يا مجير يا منير يا جليل يا جميل يا هادي يا بادي يا جليل يا جميل يا لطيف يا خبير يا جليل يا جميل يا ظاهر يا باطن يا جليل يا جميل. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وارواح الأئمة الصادقين سلامي واردد علي منهم السلام والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته. اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أطعتك في أحب الأشياء إليك وهو التوحيد ولم أعصك في أبغض الأشياء إليك وهو الكفر فاغفر لي ما بينهما يا من إليه مفري آمني مما فزعت منه إليك. اللهم اغفر لي الكثير من معاصيك واقبل مني اليسير من طاعتك يا عدتي دون العدد ويا رجائي والمعتمد ويا كهفي والسند ويا واحد يا أحد يا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أسألك بحق من اصطفيتهم من خلقك ولم تجعل في خلقك مثلهم أحدا أن تصلي على محمد وآله وتفعل بما أنت أهله. اللهم إني أسألك بالوحدانية الكبرى والمحمدية البيضاء والعلوية العليا العليا وبجميع ما احتججت به على عبادك وبالاسم الذي حجبته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآله واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب إنك ترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إني أريد التزويج فسهل لي من النساء أحسنهن خلقا وخلقا وأعفهن فرجا وأحفظهن نفسا في وفي مالي وأكملهن جمالا وأكثرهن أولادا. اللهم إني أسألك قول التوابين وعملهم ونور الأنبياء وصدقهم ونجاة المجاهدين وثوابهم وشكر المصطفين ونصيحتهم وعمل الذاكرين ويقينهم وإيمان العلماء
وفقههم وتعبد الخاشعين وتواضعهم وحكم الفقهاء وسيرتهم وخشية المتقين ورغبتهم وتصديق المؤمنين وتوكلهم ورجاء المحسنين وبرهم. اللهم إني أسألك ثواب الشاكرين ومنزلة المقربين. اللهم إني أسألك خوف العاملين لك وعمل الخائفين منك وخشوع العابدين لك ويقين المتوكلين عليك وتوكل المؤمنين بك. اللهم إنك بحاجتي عالم غير معلم وأنت لها واسع